السلام عليكم. النهاردة هنعمل مع بعض صينية البطاطس باللحمة بطريقة مميزة جدا. هنعملها النهاردة كده بتسوية مظبوطة جدا للحمة والخضار كمان، وده بيكون شكلها كده معايا. تعالوا كده مع بعض نشوف تسوية الخضار. ما شاء الله تسوية مظبوطة جدا، كل حاجة كده اخدة التسوية المظبوطة بتاعتها. تعالوا مع بعض ندخل على طريقة التحضير، بس ما ننساش لايك للفيديو واشتراك في القناة ومشاركة لكل حبايبنا. أنا معايا كمية اللحمة بتاعتي، نقدر نعمل الكمية دي أقل أو أكتر من كده زي ما تحبي حسب أفراد أسرتك. في حلة معايا نزلت بمعلقة كبيرة من السمنة البلدي، سبتها تسخن كويس جدا، وبعد ما سخنت نزلت كده بقطع اللحمة قطعة قطعة، علشان طبعا ما نبردش الحلة معانا، واللحمة كده تجيب السوائل الموجودة فيها، وبعد التسوية كده تكون ناشفة ومش حلوة خالص. أول كده ما بتاخد الصدمة بابدأ إن أنا أقلبها على الجهة التانية زي ما حضراتكم كده شايفين معايا، وده بيكون شكلها. في الوقت ده كده لمّا بتاخد الصدمة من الجهة التانية، بابدأ إن أنا أقلبها على بابدأ إن أنا أقلبها مش قطعة، قطعة، كلّها كده مع بعضها. وطبعًا لو باقي معانا لحمة لسه موجودة بنوسّع لها كده في الحلة بعد ما بنقلب، وبنبدأ برضه إن إحنا نحطها. نزلت عليها كده برشة من الفلفل الأسود، وبعدين نزلت بالمَيّة المغلية، ونزلت كده بحبّة من الجزر، وكمان فصين من الحبهان، وواحدة كده سليمة من البصل. سِبتها كده لحد ما تستوي 3/4 سوا، وده بيكون شكلها معايا. أنا معايا في الوقت ده المكونات بتاعتي، أنا معايا اللحمة اللي أنا سويتها، ومعايا كمان البطاطس وقطعتها معاكم بالسمك ده، ومعايا كمان عصير 4 حبات كبيرة من الطماطم، ومعايا كمان بصلة كبيرة قطعتها بالشكل اللي حضراتكم شايفينه معايا، ومعايا 2 حبة متوسطة من الجزر، ومعايا كمان 2 حبة من الفلفل الأخضر، و4 فصوص كده من التوم قطعتهم كده قطع صغيرة. ومعايا طبعًا البهارات بتاعتي. في الصينية اللي أنا هاستخدمها بدأت إن أنا أنزل كده بالبصل، ونزلت عليهم كده بالبهارات. البهارات بتاعتي عبارة عن معلقة كبيرة ممسوحة من بهارات الفراخ، آسفة بهارات اللحمة، ونزلت كمان عليهم بالملح الأبيض وطبعًا ده حسب الرغبة، ونزلت كمان بنُص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ونُص معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، وربع معلقة صغيرة من الكمون. دعكت كده البصل مع البهارات كلها كويس جدًا، وبعدين نزلت كده بقطع اللحمة بتاعتي، بدأت كده إن أنا أدعك اللحمة كده دعكة خفيفة جدًا مع البصل والبهارات بتاعتي، وبدأت كده إن أنا أنزل كمان بالفلفل الأخضر. وفي الوقت ده كده أنا مش بادعك كده مجرد دعك، لأ أنا مجرد تقليب بس، علشان برضه اللحمة بتاعتي ما تتهريش كده معايا. أنا سويتها 3/4 سوا يعني مش مستوية على الآخر. نزلت كده بالقطع التوم اللي أنا قطعتها كده على البلانشة بالسكينة، ودي بتدي ريحة جميلة جدًا لصينية اللحمة بالبطاطس. نزلت كمان ب2 حبة متوسطة من الجزر، وتقدري تضيفي جزر أو ما تضيفيهوش زي ما تحبي. وفي الوقت ده كده أول ما بانزل كده بأي مكون بادّي له تقليبة كده مع باقي المكونات، علشان كل الصينية تاخد من طعم بعضها. نزلت في الوقت ده كده بالبطاطس، نزلت بيها كده وبدأت إن أنا أقلّبها كده كويس جدًا مع باقي الخضار واللحمة والبهارات بتاعتي. وفي الوقت ده كده هابدأ إن أنا أرُص الصينية بتاعتي، وفي الوقت ده كده تعالوا يالّا مع بعض نعمل الصوص اللي هننزل على الصينية بيه. أنا معايا عصير 4 حبات كبيرة من الطماطم، نزلت عليهم بمعلقة كبيرة من صلصة الطماطم أو معجون الطماطم، هانزل عليهم كمان بربع معلقة صغيرة من السكر الأبيض، وده طبعًا علشان يعادل حموضة الطماطم. في الوقت ده كده بدأت إن أنا أقلب كده المكونات كده مع بعضها كده كلها مع بعضها كويس جدًا، لحد كده ما بقت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه معايا. في الوقت ده كده هابدأ إن أنا أنزل بالصوص اللي أنا عملته ده على وش الصينية. بدأت كده إن أنا أنزل كده بالصوص ده فوق الصينية، وفي الوقت ده كده هابدأ إن أنا أنزل بشوية كده من شوربة اللحمة اللي أنا عملتها مع بعض كده في أول الفيديو. في الوقت ده كده نزلت بشوربة اللحمة، وهانزل بشوية كمان كده علشان تبقى البطاطس بتاعتي كده متغطية بالسوايل. وفي الوقت ده كده هابدأ إن أنا أغلفها، بس قبل ما أغلفها هانزل كده بمعلقة كبيرة من السمنة،
وطبعًا دي سمنة بلدي بدأت كده إن أنا أوزّعها كده على وش الصينية، هابدأ في الوقت ده كده إن أنا أغلّفها بورقة من الزبدة، ورقة كمان كده من الفويل، وأبدأ إن أنا أغلّفها كويس جدًا، هادخّلها فرن سابق التسخين على درجة حرارة 200 أو درجة حرارة وسط، وهادخّلها كده على أول رف من تحت، أول كده ما تستوي معايا هابدأ إن أنا أخرّجها على طول، في الوقت اللي هي بتستوي هابدأ إن أنا أحضّر الرز بالشعرية، أنا معايا كمية الرز ومعايا كمان كمية من الشعرية. طبعًا الشعرية بتكون تِلت كمية الرز، في حلة معايا نزلت بمعلقة من السمنة البلدي، نزلت كمان بشوية من الزيت النباتي، ونزلت كمان بكمية الشعرية بعد ما المادة الدهنية بتاعتي ما سخنت كويس، وبدأت كده إن أنا أقلِّب فيها لحد كده ما أخدت اللون اللي حضراتكم كده هتشوفوه معايا دلوقتي، وطبعًا لمّا نحط الشعرية مش بنوقّف تقليب أبدًا علشان تاخد التسوية المضبوطة، وأول كده ما بتاخد التسوية المضبوطة بانزل كده بشوية كده قليلين كده من الرز وبابدأ إن أنا أقلّبهم كويس جدًا، علشان طبعًا أهدّي من درجة حرارة الحلة علشان الشعرية ما تاخدش لون زيادة، بعدين نزلت كده بالكمية كلّها بالشكل اللي حضراتكم شايفينه معايا ده، اديتها تقليبة كده عشان تتغلف مع المادة الدهنية، والرز كده معايا يتشمّع، ودي طبعًا بتكون خطوة مهمة جدًا للبنات اللي بيشتكوا إن الرز معاهم بيطلع معجّن، فالخطوة دي بتخلّيه كده الرز معاكِ مفلفل جدًا، وفي الوقت ده كده هابدأ إن أنا أنزل بربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، الفلفل الأسود بيدّي ريحة جميلة جدًا للرز بالشعرية، أول كده ما بنبدأ إن إحنا نقلّب الرز مع الفلفل الأسود بيدّي كده ريحة اللهم بارك، وطبعًا لو هتعملي كمية رز أقل من كده يبقى نقلل كمية الفلفل الأسود اللي إحنا هنحطه في الرز بتاعنا، في الوقت ده كده بدأت إن أنا أقلّبه كده وأشوّحه كده كويس جدًا مع الرز. وفي الوقت ده كده هانزل ب2 مكعب من مرقة الدجاج، ولو نقدر نستغنى عن مرقة الدجاج لو عندنا شوربة كفاية، أو عندنا كمان شوربة في التلاجة بنبدأ إن إحنا نطلّعها ونبدأ إن إحنا نستخدمها، وهانزل كمان بالملح الأبيض، وطبعًا هنراعي إن مرقة الدجاج بيبقى فيها نسبة من الملح، بدأت كده إن أنا أقلّب كده المكونات كده كلّها مع بعضها كويس جدًا زي ما حضراتكم كده شايفين معايا، وفي الوقت ده كده هابدأ إن أنا أنزل كده بعد ما أقلّب كده الرز مع مرقة الدجاج والملح كويس جدًا، هابدأ إن أنا أنزل بالمَيّة المغلية، ودي هتكون آخر إضافة كده للرز، هانزل كده بالمَيّة المغلية، وطبعًا مَيّة تغليها في الكاتل أو كمان تغليها في حلة جنبِك زي ما تحبي، أنا النهارده غليتها كده معايا على البوتاجاز ونزلت بيها، وطبعًا أنا الرز اللي معايا ده الرز المصري المغسول بس مش المنقوع، نحط كده الرز ويكون كده المَيّة فوق الرز بحوالي نُص عقلة صباع، في الوقت ده كده وأول كده ما الرز معايا على نار عالية يشرب كده المَيّة بتاعته، بابدأ كده إن أنا أكشفه وأبدأ كده إن أنا أقلّبه، هيبقى معايا بالشكل ده الرز، في الوقت ده كده هاهدّي النار عليه وهاسيبه كده حوالي 5 دقايق كده على نار هادية، لإن في الوقت ده كده هو مستوي حوالي 85%، أنا هاسيبه يكمّل تسوية على نار هادية، في الوقت ده كده هاغطّي الحلة وأسيبه كده معايا على نار هادية. ده شكل كده الصينية بعد ما خرجت من الفرن، قعدت معايا قد إيه، قعدت معايا حوالي 22 دقيقة، كانت معايا بالشكل وبالجمال اللي حضرتِك شايفاه معايا ده، وطبعًا ما تلتزميش بالوقت اللي أنا قُلته لِك، لإن مش كل الأفران زي بعضها. وطبعًا نبدأ إن إحنا نكشف الصينية كده ونشوف تسوية الخضار بتاعنا وتسوية اللحمة كمان، لو لسه محتاجة شوية كمان بنسيبها كمان 5 دقايق، لو بقت تمام بنشيلها على طول، وده شكل كده الصينية بتاعتي، بعدها أنا حطيتها كده تحت الشواية شوية أخدت اللون الجميل اللي حضراتكم شايفينه معايا ده، وخرّجتها على طول، بدأت كده إن أنا أحط كده جنب الرز كده شوية كده من الخضار وقطعتين كده من اللحمة، وتعالوا مع بعض كده نشوف تسوية الخضار واللحمة كمان. أتمنى إن يكون الفيديو النهارده عجبكم، وإن يكون كمان الطريقة كانت سهلة وبسيطة وما فيهاش أي حاجة. دي كمان تسوية الجزر معايا، وده كمان تسوية اللحمة قد إيه دايبة. أتمنى لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعملي لايك وتعملي اشتراك في القناة وتسيبي لي رأيك في التعليقات. وفي نهاية الفيديو أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.